سلام سلام، مساء الخير عليكم حبابي حباباتي. اليوم جبت لكم فيديو بمناسبة نجاح ابنتي في شهادة البكالوريا. عقبال كاع الناس والطلبة التلاميذ تاعنا النجاح ان شاء الله وبامتياز. Voilà، هنا راني كنت مع التحضيرات تاع الحلويات اللي خدمتهم بيدي. هنا راني في الطليه تاع المخبز، درت مخبز باللوز. Voilà، درت هاد la couleur parce que هاد la couleur هي تحبها بالبزاف، اللون البنفسجي مع ال blanc. Voilà، ومن بعد هنايا هاي البقلاوه هذه تاع sans machine بلا الآلة التوريق. Voilà، حليتها، درت 6 من الفوق 6 من التحت. حليتها بالحلال وفيها الحشو والجوز واللوز لانها فرحه لابنتي. هنا ال cornet هدايا اللي خدمته ام وليد، زدت خدمته وناجح 100%. نقلوه نعسلوه ولا farce ديري بحلوة الترك، المعجون، gâteau sec ولا biscuit sec. Voilà، جا un gâteau vraiment روعه، un délice. Voilà، هاد le gâteau تاني تاع العجينة. نخليكم تاني مع un gâteau اللي معروف، راهو c'est un gâteau prestige تاع la pâte sablée اللي خدمتها. درتها ب l'emporte-pièce carré، ومن بعد درت الشوكولا ذوبتها ودرتها فيها دوك les تاع السيليكون. خليتها بردت على 3 fois، ندير نخليها تجمد ونعاود نخرجها ونعاود ندير هكذا une couche، ainsi de suite على 3 fois. ومن بعد درتهم fourrés لداخل بال gaufrette و la pâte عفوا بالشوكولات الطالع. هذا تاني c'est un délice، جا روعة هايل. وزدت لهذه فوقها باش نميزو الكاطو هدايا بمناسبة نجاح شهادة البكالوريا. Voilà bac. تاني هذا كاطو تاني خدمته تاني fourré تاع الطلاء. Voilà، وجازت الحفلة مليحة وفرحنا كاملين. عقبال كاع لولادنا ان شاء الله يا ربي يفرحوا. ونقول لهم باللي امتحان شهادة البكالوريا هو اسهل من الامتحانات الثانوية. يديروا شوية courage، شوية ذكاء، بالتأني في الإجابة، وربي معهم إن شاء الله. إذا حبيت نتقاسم معكم هذه الفرحة تاع سنة 2022. إذا إلى الملتقى إن شاء الله.